اخوان واخوات، كي دايرين؟ بخير، لاباس. اليوم في هذا الفيديو هذا تحضر مع ماما البطبوط. نتمنى الفيديو يعجبكم وديرنا like و subscribe شي تعليقكم زوين. السلام عليكم الاخوات الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد البطبوط صغير، كيجي زوين وخفيف، ديما انا تنديرو وبغيت نشاركو معكم. هاد الزلافه راه حاطه حيت عبرت بها، درت جوج زلايف ديال ال force وزلافه ديال الفينو. ها هو الاخوات، هنا درت معلقه ديال العسل، ها هي معلقه ديال العسل عبرتها بهادي. درت شي ديال الملحة وعندي معلقه ديال الخميره ها هي، وغندير معلقه ديال الزيت البلدية. هذا بطبوط صغير، تعمروه باي حشوه بغيتو، حشوه باردة، حشوه عامره. سجلوه عندكم باش تعتمدوا عليه في رمضان ان شاء الله، اقتصادي وكيجي زوين. انا غادي نشارك معكم الطريقة ديالي دائما تنديرها. ندير معلقه ديال زيت الزيتون، ها هي الاخوات. هاد الدور ديال هاد الزيت كيهشش لينا البطبوط، كيجي زوين. وحتى هاد العجينة الاخوات اللي بغيت تخرجوا منها البيتزا تخرجوا منها البيتزا، انا نقدر نخرج منها بيتزات صغار. سمعتوا؟ انا دائما كنمشي في الاقتصاد الاخوات. مثلا هانتوما المعلقة راها مغسوله عندي الاخوات، لصقت فيها الخميره. الماء سخون صافي. دابا انا غادي نخلط الاخوات. العجينة هي خمرت معايا، دابا انا غادي نقطعها على جوج كما قلت لكم. غندير نصها بطبوط وغندير نصها بيتزا. هذه غير عجينه وحده خرجوا منها جوج شكاره، كتجي زوينة. شوفوا العجينة ديال الاخوات، هادو غادي نديرهم بطبوط. هانتوما غادي نغطي هذا. هانتوما الاخوات انا غادي نضربها شوية بالمدلك. غير عجينه وحده خرجوا منها جوج شكال، بلا ما تقويو كل حاجة ديروها بوحدها. ما تديروهاش رقيقه بزاف. انا غادي نقادها الاخوات. انا قرصتها هكا، دابا انا غنقطعها بهاد القطاعه هادي. هانتوما ما كنرجع معكم ما والو. هانتوما الاخوات هانتوما صافي غادي نمشي عليه كامل بحال هكا. هانتوما هذا بطبوط صغير. غادي نخليه يخمر معايا واحد شوية. هانتوما الاخوات هانتوما انا كنمشي معكم بالتدريج، ما تنبغيش نزرب عليكم ولا. هادو عمرهم باش ما بغيتو، عمرهم بالشلاضه باردة غير بالخس ومطيشه وشي ديال الزيتون تيجيو زوينين. تعمروهم بحشوه طايبه، نتوما لكم الاختيار، نتوما شنو بغيتو. المهم la base هي العجينة، العجينة هي la base. اما الحشوه ديروا باش ما بغيتو، الا داندو البصله نتوما باش ما بغيتو الاخوات. نشضب الطون والروز صافي. انا غنكمل كامل بحال هكا. الاخوات انا فاش قرصت هاد البطبوط ديالي ها هو شطت هاد العجينة هادي. غنوريكم هاد العجينة اللي متشط لكم شنو ديروا ليها. ديروا لها هكا، ديروا هكا على شكل دائري. هانتوما الاخوات باش ما تبقاش ترجع معكم العجينة. هانتوما الاخوات، هانتوما هانتوما صافي. غادي نخليهم يخمروا حتى هادو كيجيو زوينين كما قلت لكم، عمرهم باش ما بغيتو. ديروهم في رمضان كيجيو زوين في رمضان، شربوا بهم الحريره. غادي نخليهم يخمروا معايا، غادي نخبزهم، غادي نشاركهم معكم ان شاء الله. هانتوما هادو ما غطيتهم، غادي نخليهم يخمروا، غادي نطيبهم غير في المقله. ملي غادي يطيبوا غادي نشاركهم معكم ان شاء الله. حتى هاد الطريقة هذه كتجي زوينة الاخوات. غادي نطيبهم غادي نشاركهم معكم ان شاء الله. هذه البيتزا ديالي العجينة حتى هي غادي نسرحها وغادي هانتوما الاخوات انا قرصتها وقطعتها بهاد القطاعه نيت. دابا انا غادي نديرهم هنا في هاد الطاوه هادي، غير عجينه وحده خرجوا منها جوج شكال، بلا ما تبقاو ديروا كل عجينه بوحدها. هاتوا الاخوات ما تقويو عليكم. هانتوما صافي غادي نتقبها بالفرشيط. هانتوما الاخوات كما قلت لكم غير عجينه وحده خرجوا منها فهاد رمضان تنفعكم. صافي غادي نتقبها هكا بالفرشيط. صافي غادي ندخلها الطيب، ملي غادي يطيبوا ان شاء الله غادي نشاركهم معكم. هانتوما الاخوات دابا غنخبز داك البطبوط ديالي حيت حطاه بعيد على البوطه. هانتوما الاخوات، هانتوما هذا كيجي مهوي من الداخل، باش هذا ديال العمارة. هاد البطبوط اللي درت لكم ديال العمارة، شوفوا كيفاش كيتنفخ. يطيب معايا وغادي. هانتوما الاخوات، هانتوما داك البطبوط ديالي. هانتوما دغيا تيطيب، ما ديروا لا زيت لا حتى شي حاجة. صافي غادي يطيب ان شاء الله. هاد سميتو غادي نشاركو معكم هو دوك البيتزات اللي درت. ودي العجينة ديالي اقتصادية، كنخرج منها جوج شكل، بعض المرات كنخرج حتى ثلاثة ديال الشكل. بغيت ندير شي باكيط ولا هذا ما كنقويش عليا يعني العجينة، ندير هادي دي عجينه بوحدها، هادي عجينه بوحدها. هذه هي الطريقة اللي مسلكاني الاخوات، ونتمنى تعجبكم وديروا حتى نتوما بحالها باش ما تتعبوش راسكم في هاد رمضان. هاد رمضان راه ماشي غير ديال الشهيوات، راه ديال القران، ديال الصلاة، ديال الذكر، ديال هادشي ما كان الاخوات. هانتوما الاخوات هذا البطبوط ديالي داك الصغيور اللي كنت قلت لكم، ها هو. هذه البيتزا ديالي. هانتوما غير عجينه وحده خرجت منها جوج شكال، هانتوما خرجوا حتى ثلاثة اشكال. هانتوما كيفاش كيجي محلول من الداخل. دابا غادي نعمرو باش ما بغيتو الاخوات. النهار اللي غادي نعمرو ان شاء الله غادي نشاركو معكم، عمرو باش ما بغيتو. انا حليت هادو قدامكم باش تعاود تشوفوهم. هانتوما كيجي مهاوي من الداخل. هانتوما الاخوات هادي عاوتاني رانا حليت وحده. هانتوما الاخوات عمروه بشلاضه، وعمروه بشلاضه، وعمروه بالبصله والكفته، عمروه باش ما بغيتو، بحشوه باردة، حشوه طيبة، باش ما بغيتو يا الاخوات. المهم تفنوا في داركم، في كوزينتكم، لوليداتكم. وهادي البيتزا ديالي حتى هي عمروها باش ما بغيتو، حتى هي اقتصادية. فرديه، يعني عمليه، ما كاينش كاع ديك قطع ولا هذا. وهذا هو البطبوط ديالي وبيتزا ديالي، نتمنى تعجبكم وتحضروها بهذه الطريقة هذه، ويدخل عليكم رمضان بالصحة والعافيه. دابا حنايا في الاواخر ديال شعبان، نتمنى هاد الاواخر ديال شعبان تدوز عنا بالصحة والعافية، ونقصوا لنا هاد الغلاء، ويدخلنا رمضان بالصحة والعافية وطولة العمر، بالصلاة والذكر والقران. ماشي رمضان هو الكوزينة الاخوات، راه هو الصلاة، وهو داكشي. وجديه شوية بكري وقلتي في حالاتك وقراي وصلي، هادشي ما كان الاخوات. ودعموا ياسين وديروا له like وشوفوا الفيديو حتى الاخر باش تعم الفائدة على الكل. نتمنى هاد البطبوط هذا لو جات معكم وما يعجبكم، باش ديروا لنا like، subscribe، شي تعليقكم زوين.